السلام عليكم. إصلاح التربية والتعليم محور اجتماع قصر قرطاج. أشرف رئيس الجمهورية قيس سعيد بقصر قرطاج على اجتماع ضم كلا من وزير التربية ووزير التعليم والبحث العلمي ووزير التشغيل والتكوين المهني ووزير الشباب والرياضة ووزير الشؤون الدينية ووزيرة الأسرة ووزيرة الثقافة، وأكد على أهمية إصلاح التربية والتعليم، وإنه ليس من قبيل الصدفة على الإطلاق أن يكون تم التنصيص في الدستور على أن إنشاء المجلس الأعلى للتربية والتعليم، فهذا الاختيار الذي أقره الشعب نابع من القناعة الراسخة بأن من بين أهم الإصلاحات بل من أهم الجبهات في معركة التحرر الوطنية جبهة التربية والتعليم. وذكر العديد من المحطات التي شهدتها تونس لإصلاح التعليم، وأكد أن لا مستقبل لشعب إلا بتربية وتعليم وطنيين يتوفران للجميع على قدم المساواة، وأكد في الوقت ذاته على أن الإصلاح لا يمكن أن يكون ناجحا وفي مستوى انتظار الشعب إلا إذا كان شامل لكل مراحل التعليم، ولا يمكن فصل مرحلة دون أخرى كما حصل في السابق، وأكد أنه لا مجال لأي خطأ في هذا المشروع الحضاري.